القمحية المتزوجة، القمحية اللي لونها من لوني أنا، ماهيش سمراء وماهيش بيضاء، اللي كي تشوفها تنجم تقول عليها سمراء ولا تقول عليها بيضاء، تقول عليها قمحية، ولو أني أنا ساعات يقولوا لي سمراء، حتى بالرغم معناها أنا جيت نتسمى قمحية، عرفت روحي قمحية، عرفت روحي سمراء. هكا اللي تعرف روحها اللي لا هي بيضاء لا هي سمراء تعرف روحها راهي قمحية. الحنطية أنا ساعات يقولوا السمراء، يعيطوا لي السمراء، ساعات يعيطوا لي ليه قمحية هكاك. القمحية المتزوجة، قلبك تخمامك باش ياتيك الله، قلبك تخمامك باش ياتيك الله. القمحية المتزوجة، يا قمحية متزوجة، اللي متزوجة هذا خرج لي موظف رجلها ولا gendarme ولا حاجة، عندك منه كسب وعندك منه علامة النصرة بإذن الله، بيناتكم عشق ومحبة وغرام. ابعد على كلام حماتك ولا لوستك، ما تسمعش كلامها، راهي ناوية تحب تنحيلكم فلوس حماتك ولا لوستك. توقت في الأوقات على خبر من البلاد البعيدة، قمحية سبت دبش تستنى فيه، شارية دبش متاع شباب صغير بإذن الله، كان حبلة راهو عندك دبش متاع شباب صغير، كان ناوية باش تحبل راهي فما حمل بإذن الله، وعندك دبش صغير. voilà فما قمحية المتزوجة اللي عندها دبش متاع bébé صغير، واللي عندك حماتك وإلا أخت راجلك اللي تحب تنحيلكم فلوس. تخمامك مقلقة ومعيطة قدام على نجوم الليل. voilà فما قمحية تتوحم، معناها قمحية متزوجة تتوحم. هذه قراءة عامة مش قراءة خاصة، قراءة خاصة راهي على الواتساب، قراءة خاصة راهي على الواتساب، عيني في عينك، عينك في الكارتة، وجهي في وجهك، راسي في راسك، وانتي مقابلتني باسمك والاسم الأم. عندك البيضة صاحبتك اللي عندها عرس ولا ملاك ولا خطبة بإذن الله. يا قمحية يا متزوجة، عندك دبش جاي كدوات من عند خوك ولا من عند حد يكون منك من البلاد البعيدة. يا قمحية يا متزوجة ولا من عند زوجك البلاد البعيدة جايب القش ودبش جديد متاع ال bébé. يا قمحية يا متزوجة، عندك الزيارة ما تنساش رجعت عليك بالغيار، واعدة على الزيارة، واعدة على الزيارة ما زرتش رجعت عليك بالغيار. يا قمحية متزوجة، عندك خوك باش يتجوز على قريب. يا قمحية متزوجة، عندك وراق تدفع فيهم فلوس، فاتورة ماء، فاتورة ضوء، فيزا، تحاليل، ايكو، معناها اوراق عندك اما بالفلوس، اوراق فيهم فلوس، مضمون باش تطلع مضمون بالفلوس. توقت في الاوقات يا قمحية متزوجة، القمحية المتزوجة اللي ماهيش حامل باش تحمل، قمحية المتزوجة اللي شاية ذرية بإذن الله فما صغار، قمحية المتزوجة اللي حامل إن شاء الله ولادة يسيرة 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 ومباركة بإذن الله، خاطر فيها دبش جديد وغرفة نوم جديدة، كادوات جديدة، وكان جوزك يعيش البرا باش يجيبلك برشا حاجات جدد، كان خوك يعيش البرا باش يجيبلك حاجات جدد، وعندك cadeau من صاحبتك زاد يفتق. بالنسبة للقمحية المتزوجة، قمحية المتزوجة اللي عايشة مع راجلها وفي دار راجلها، يعني مش عايشة كاتبة صديق قاعدة في دارهم ولا كاتبين صداق وناويين على حفلة العرس على قريب. القمحية المتزوجة قلت لك عندك لوستك ولا حماتك وين تجيك، تجيك بالغيار وبالتقدير، وتجيك بالكلام الماسط والكلام المرزي. حسبي الله ونعم الوكيل في اللي يتدخل في كل زوجين بالمضرة، حسبي الله ونعم الوكيل. قمحية المتزوجة اللي عندك فيزا، قمحية متزوجة اللي عندك فيزا ربي يسهلك فيها على قريب، راهي ما عادش تطول، غيرت وتكدرت بسبتها وجريت ومشيت وجيت، أما بإذن الله ما عادش تطول. باهي ياسر، فايتك الغيار وفايتك القلق وفايتك الأرق وفايتك العصب وفايتك التوتر وفايتك الوسواس. يا قمحية متزوجة اللي ناوية على سفر وعندك سفر بإذن الله، عندك كسب، عندك كادوات، عندك ولادة يسيرة. القمحية المتزوجة الحامل عندك ولادة يسيرة، والقمحية اللي عندها الذرية عندك حاجة cadeau للصغير، يا باش تبدل بيتو، يا باش تبدل، يا باش تاخذ له بلاي ستيشن، يا باش تشري له حوايج، عندك برشا حوايج شريتهم لصغارك. بالنسبة للقمحية المتزوجة اللي ناوية على حمل راهو فما حمل بإذن الله السميع العليم. القمحية المتزوجة فايتة الغيار، فايتة البؤس، فايتة التعاسة، ومقبلة على سفر، سفر بإذن الله، ربي يوفقك فيه وربي يسهلك وربي ييسر لك بإذن الله السميع العليم.